كيف حالكم يا أساطير؟ اليوم معانا خدع برازيلية احترافية. قبل ما نبدأ لا تنسوا الاشتراك بالقناة وال like و let's go. أول خدعة معنا اليوم، تحركوا الشاشة يمين يسار وانتوا عم تركضوا بسرعة، تفتحوا السمايلات وتنزلوها لتحت. مثل ما قلنا، يمين يسار بسرعة في السمايلات وتنزل لتحت، نعمل معك هذه الخدعة. ركض بمكانك. ننتقل لتاني خدعة معنا لليوم. بتحط الركض مختلط وبتركض هيك، وبترجع بترجعها كلاسيكي، بتقعد تتحرك بالزر ال analog. الخدعة اللي بعدها بتروح تشتري AWM وتجيب مستنشق اكتر من كم واحد، يعني بتفتح scope بال AWM، بتفتح المستنشق من جهة الطبيات، تعملها ضغط مطول وسحب، تعمل على المستنشق عاد لحاله بيفتح scope، بتصير تنط هيك. الحركة اللي بعدها القفزة البرازيلية، لازم وانت عم تركض توطي وتبدل سلاح وتفط بنفس الوقت، بيطلع معك هيك. شفتوا كيف تقريبا يعني عم اعملها انا. فلا تنسوا الاشتراك وال like يا اساطير مشان نوصل 4000 مشترك، و bye bye.